ايه المشكلة لما واحد ابن ناس شاب غني يدوس على بنت فقيرة؟ ايه المشكلة؟ ده ابن ناس وراجل معاه فلوس، اما دي بنت كلب ما حلتهاش حاجة، وحتى يعني بالفرد داس عليها ومات. ايه المشكلة؟ ما عادي يديهم فلوس تعويض، يجيبوا غيرها، ولا الغلابة كتير. وايه المشكلة؟ لكن ده طالما معاه فلوس يقدر يعمل كل حاجة. لكن انتوا مكبرين الموضوع قوي، حاجة كده كبيرة. عادي من حقه يعمل كل حاجة، ومن حقه يدوس على أي حد هو مش عاجبه. من حقه يعمل سبق في السكة، سبق في الطريق. ايه المشكلة؟ مش معاه فلوس هيدفع الفدية أو الدية زي ما بيقولوا. فعادي ما يدوس براحته، ما تبقوش كده. يلا نصلي على الرسول ونسمع القصة بتاعت النهاردة. قصة النهاردة عن بنت كبيرة اخواتها، ما خدتش حقها في التعليم. أبوها وأمها ناس على قد حالهم، عايشينها بالعافية. البنت لما لقت ظروف أهلها صعبة ومعيشتهم تعبانة، قالت خلاص بلاها تعليم، المهم نقدر نعيش أنا وإخواتي، والمهم إخواتي يطلعوا يتعلموا، أما أنا بلاش مني. مش مشكلة. بدأت كمان تطلع تشتغل عشان تساعد أبوها الغلبان وأمها المسكينة اللي مفيش في إيديهم حاجة. هما كده مولودين فقراء محلتهمش حاجة. البنت كل يوم بتطلع وتركب من على الدائري، بتروح المصنع وتشتغل وترجع آخر اليوم زيها زي أي بنت، شقيانة وتعبانة وطلع عين أمها. وتيجي آخر الشهر اللي تشتغل بيه، خد يا أمي، خد يا والدي. كانوا بيبقوا متضايقين إن هما بياخدوا منها حاجة، بس هيعملوا إيه؟ هي ظروفهم غلط وظروفهم أقوى منهم. بما إن هي بتشتغل فبتحاول تساعد بقى في مصاريف إخواتها ومدارسهم، بتحاول تخليهم يعملوا اللي هي مش عارفة تعمله والظروف ما سمحتلهاش. ما هو قرش على القرش بيساعد. وفي يوم تخرج البنت اللي زي ما نقول شايلة النيلة مع أهلها وشايلة المسؤولية، ويروح بقى إيه، ربنا رزقها بسبق حلو كده من ولاد الناس، بيتسابقوا بالعربيات على الدائري مين فيهم اللي هيبقى أسرع. وكم من حظها هي إن هي وهي بتعدي يشوطها واحد في اللي عاملين السبق، وزي العادة إيه يعني بنت كلب وراحت. لكن هو مفيش أي ملام عليه، هو راجل معاه عربية، راجل بيجري وعارف إن لو عمل أي حاجة هيحط الفدية زيه زي غيره. زي الناس الممثلين النهاردة والناس الأغنياء لما بيعملوا أي مصيبة ويدوسوا على البني آدمين، بيقدروا يدفعوا الفدية وبيعدوا وبيطلعوا منها زي الشعرة من العجين. عادي، المهم إن الفلوس موجودة كل حاجة بتتحل. خبط البنت خبطة ماتت في ثانيتها، ده معناه انه كان بيجري بجنان، وهي كانت حظها بقى نصيبها. البنت اللي بتخرج تشتغل وتشقى عشان تيجي اخر الشهر تساعد امها وابوها، البنت اللي لسه ما شافتش الدنيا، يجي واحد زي ده يدوس عليها. واحد لا عرف يعني ايه شقى، ولا واحد عرف يعني ايه يجيب قرش ويساعد اهله، واحد هي تعتبر ارجل منه، والاخر يروح يتفاوض مع اهلها عشان يديهم شوية فلوس، والاسم ان هي حادثة قضاء وقدر. هو ملوش علاقة، وهو ما شافهاش وما خدش باله، والناس دول كده كده تعبانين وحالتهم ما يعلم بها الا ربنا، وهرملهم شوية فلوس هتمشيهم وهم ما هيصدقوا كده كده البنت راحت. مش هو ده اللي بيحصل النهارده؟ والله العظيم هو ده اللي بيحصل النهارده. عارفين ليه؟ عشان اللي معاه فلوس النهارده بقى يدوس على اللي معهوش، بالنسبه له هم بني ادمين، والباقيين كلهم ما لهمش لازمه. دول مش بني ادمين، مش محسوبين، يعتبروا مش بني ادمين. معاهم فلوس يبقوا بني ادمين، ما معاهمش يتداسوا عادي ويترمي مكانهم فلوس. ايه المشكله؟ البنت وقعت على الارض ميته، شالوها. وطبعا طلبوا زي العاده، اتصلوا بأهلها وعرفوها، والأم جت صدمتها ببنتها اللي خارجة، المفروض إن هي هترجع لها آخر اليوم. لا، اتصلوا قالوا لها إن بنتك عملت حادثة وماتت. وراحت فعلا الأم المسكينة والأب اللي يعني مش قادرة أقول لكم حالة الأم والأب في وضع زي ده. يعني أي أم وأب بيبقوا أكيد حاسين بالوضع ده، أما تتصل تقول بنتك خلاص
راحوا طبعًا في صدمة شديدة، شافوا بنتهم خلاص دي كانت حادثة وقضاء وقدر، والشاب اللي هو حلو اللي كان عامل السَبَق قال هادفع فدية، وبعدها طبعًا الأب والأم رجعوا خلاص خسروا بنتهم، اللي هي طبعًا مش هترجع لهم تاني وخلاص. الكارثة بقى اللي بتحصل أو اللي حصلت وقتها، إن بعد البنت ما اتدفنت بشهر واحد، اتصل واحد يعني من الناس اللي بتلاقي الحوادث اللي مرمية على الطريق، بس للأسف بني آدم ما عندوش ريحة الضمير، ولا عنده ذرة إنسانية، بني آدم مجرم، بني آدم اتشالت منه كل الرحمة اللي ربنا نزّلها في قلوب البني آدمين، بني آدم قلِّب في شنطة البنت وشال موبايلها وشال الفلوس اللي معاها واتقلّعت كل الحاجة اللي في إيديها سواء دهب وفاكرة إن هي دهب، لكن هي غلبانة، هتلبس دهب إزاي وهي طالعة تشتغل؟ يعني أكيد ما كانش معاها دهب، لكن خَد منها كل الحاجة اللي معاها، وكمان بما فيهم الموبايل بتاعها. الأم فوجئت إن الموبايل بيرن باسم بنتها، ده موبايل بنتها اللي ماتت، واتضح اللي بيتصل عليها واحد من الناس اللي بتستنهز فرصة الحوادث عشان يقلِّب الناس اللي مرمية في الأرض، الناس اللي تعتبر ماتت، ويتصل ويقول لها قالت له: "ده موبايل بنتي." قال لها: "أيوه، موبايل بنتِك ده عليه صور خاصة وعليه حاجات كتير، لو أنتِ عايزة الموبايل خديه، بس أنا عاوز 2000 جنيه." وهنا الأم المكسورة اللي قلبها وجعها على بنتها بتقول له هي صاحبة الموبايل كانت في حادثة وماتت، قال لها: "ما أنا عارف." شُفتوا الجبروت؟ أنا عارف، يا تدّيني ال2000 جنيه يا هاطلّع كل الحاجة اللي على تليفون بنتِك وصورها الشخصية والصور الحلوة اللي هي متصوراها على التليفون دي وهانزّلها وهافضحكم. تقول له: "يا عم بنتي ماتت، والله ماتت." يقول لها: "ما أنا عارف، أمّال أنا كنت في الحرامي." اللي مش هاقول حرامي وما عندوش ريحة القلب ولا ريحة الضمير، أنا عارف إن هي ماتت، أنتِ مش عايزة تليفونها، هاتي فلوس وخدي التليفون. مش قادرة أقول حاجة ومش قادرة أقول اللي في كارثة زي كده الناس بتجري تعمل إيه، وده رايح أكل عيشه السرقة اللي بيسرقها على ناس قدرها اترمى على الأرض، إن هي في حادثة، فلا قدّر الله في مصيبة، يعني أنتم متخيّلين إن ده بني آدم عايش على إيه؟ الأم هنا ما بقِتش عارفة تعمل إيه، ولا عارفة تجيب الفلوس اللي هو بيقول عليها دي منين، ولا عارفة تاخد موبايل بنتها إزاي، ويعني واحد الرحمة اتشالت منّه للدرجة دي، معقول هيسمع كلام أم عمّالة تعيّط وقلبها محروق على بنتها وهيرضى إن هو يدّيها الموبايل من غير فلوس؟ أو هيدّيها الموبايل اللي عليه صور بنتها اللي هي تعتبر آخر ذكرى موجودة منها، هيدّيها من غير ال2000 ده كان هي ما صعبتش عليه اللي ماتت، هتصعب عليه اللي صاحية بتتحايل عليه عشان يدّيها موبايل بنتها من غير فلوس لإن هي ما معاهاش تدّي له؟ الأهل ما كانش قدّامهم غير إن هم ياخدوا فدية البنت، والأم تدفع ال2000 جنيه للحرامي اللي قلِّب في شنطة بنتها وخد حاجتها وهي مرمية قدّامه. تتخيّلوا إن حق بنت في وضع زي ده قابلت وجه كريم إن هي ده يكون حقها في الدنيا، ده يكون حقها إن المفروض إن هي كده خلاص، هي كده تبقى مرتاحة، حقها اتاخد، الأب والأم ما عندهمش حيلة، ناس غلابة، قال لك أهو الفلوس اللي جاية بقى نعمل حاجة للعيال والّا نركن أي قرش، ما هي اللي كانت بتساعدنا راحت، مش هناخد حاجة لمّا نشتكي، ومش هناخد حاجة لمّا يعني خلاص هي اللي حصل حصل مش هنرجّعها، وما معناش فلوس نجري للمحامين، والحرامي اللي خد تليفونها وهدِّد إن هو هينشر الصور وهيسوّق سمعتها والحاجات الخاصة بيها على التليفون، اللي استغل موتها برضه، اللي خد فلوس عشان يرجّع التليفون، تفتكروا كده حقها جِه؟ تفتكروا في وقت اللي إحنا فيه ده حق الغلبان اللي هو طالع على أكل عيشه وشقيان ومتمرمط ومتبهدل ممكن ييجي في الوقت اللي إحنا فيه ده؟ استحالة، في الوقت اللي معاه فلوس بيدوس على خلق الله وبيمشي وبيعدّي. واللي ما معاهوش بيتدفن ويتاكل حقه ويبقى بالمنظر ده يبقى مصيره التراب وما لوش أي حقوق في الدنيا، مش عارفة أقول إيه، يا ترى أنتم رأيكم إيه؟